شايف رئيس بالعالم كله يروح للبيوت الفقراء ويفتح ثلاجتهم ويشوف اذا اكو اكل؟ يروح على البيوت، يقعد ويا الناس بالارض، يشرب شاي ويا الفقراء. صدام حسين، انا كمسيحيه، عمره وحياته ما خلاني احس انه اني مسيحيه، عمره ما اذانا. هاي الحقيقه، ما متت من الجوع بعهد صدام. صدام كان يحب الفقراء اكثر من ما، وكلش متواضع. الطائفية كلها طلعت من صدام راح. اني عشت بزمانه واني اشهد زمانه. كثر خير على الرضا، كثر خير على الله يزيدك عيني ويخليك، وكنا فداية إلك إن شاء الله يابا، من عمرنا على عمرك عيني، وانت ابوهم وانت عمرهم.